مرحبا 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 كل نبي بشر بأحمد وأنذر أن آمنوا بآيه وصدقوا بهديه كل نبي بشر بأحمد وأنذر أن آمنوا بآيه وصدقوا بهديه كل نبي بشر بأحمد وأنذر أن آمنوا بآيه وصدقوا بهديه كل نبي بشر بأحمد وأنذر أن آمنوا بآيه وصدقوا بهديه كل نبي بشر بأحمد وأنذر أن آمنوا بآيه وصدقوا بهديه كل نبي بشر بأحمد وأنذر أن آمنوا بآيه وصدقوا بهديه مرحبا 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 الكون غنى منشدا يا فوز من قد اهتدى بأحمد وأيدا فنال عيشا أرغادا الكون غنى منشدا يا فوز من قد اهتدى بأحمد وأيدا فنال عيشا أرغادا الكون غنى منشدا يا فوز من قد اهتدى بأحمد وأيدا فنال عيشا أرغادا الكون غنى منشدا يا فوز من قد اهتدى بأحمد وأيدا فنال عيشا أرغادا الكون غنى منشدا يا فوز من قد اهتدى بأحمد وأيدا فنال عيشا أرغادا الكون غنى منشدا يا فوز من قد اهتدى بأحمد وأيدا فنال عيشا أرغادا مرحبا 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 مرحبا